لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم، أزول فلاون. Voilà، donc la connexion راهي تمشي مليح. Donc مش عارف لو كان قريتوها ولا لا، قالوها partout في الاعلام في الجزائر، في المغرب، باللي البلدية تاع وجده بغات تهد السور تاع الدار تاع سي عبد العزيز بوتفليقه. على بالكم باللي زاد فيها وتربى فيها وما بغاش يستعرف باللي هو زاد في وجده، هو دائما يقول باللي راني زايد في تلمسان. وعلى بالكم باللي هادو 1000 مليار دولار اللي سرقوهم، اللي دخلوهم تاع البترول تاع الغاز، يعني ما فهمناش واحد الحاجة، كيفاه pourtant عنده شهرية فخامته سي عبد العزيز بوتفليقه، كيفاه ما عندوش درهم بيعاود السور كيما هاك. على بالكم باللي البلدية تاع وجده قالت باللي السور بغى يطيح. شوف بالك انا قلت باللي ما عندوش درهم لا غالب، pourtant دا درهم 65. على بالكم باللي مجلس محاسبه قال باللي سرق 6 ملاير سنتيم بين 1965 حتى 1978. نقولوا معليش ما عندوش لا غالب. انايا على بالكم باللي انا جزائري كيما انتوما، انا كمواطن جزائري ما نقدرش نخلي الدار تاع الرئيس تاعنا نبغوه ولا نكرهوه المغرب يهدها، هذه مستحيل. Donc ان شاء الله السمانه الجاية ان شاء الله نروح لوجده négocier مع الرئيس البلدية تاع وجده باه نشرو هذاك الدار، نصنعوها bien comme il faut ونقلبوها متحف ان شاء الله. On va la transformer en musée parce qu'on n'a pas le droit de laisser la maison de naissance et d'enfance du président algérien être détruite par la mairie d'Oujda ou par le gouvernement marocain. Ça, c'est inacceptable. C'est la raison pour laquelle je vais me rendre à Oujda prochainement afin de négocier avec la mairie d'Oujda le rachat de cette maison pour reconstruire, pour rénover complètement le mur كيما هكا. على بالكم السور ولا كيما هكا، وباه يعني ان شاء الله يفيقوا باللي كاين مواطنين جزائريين ما يبغوش يعني باللي يطيحوا بالصورة تاع الرئيس الجزائري، نبغوه ولا نكرهوه. Voilà، bon c'est pas de ma faute هذا ال symbole هذا، على بالي باللي نتوما تفهموا ال symbole، بصح j'ai fait exprès باه يعني باه الناس تفهم باللي الجزائر مازالوا فيها رجال وما يبغوش باللي يضحكوا علينا ويضحكوا على الرئيس تاعنا في الخارج. باه نضحكوا بيناتنا هذه c'est accepté، بصح باه في الخارج يقولوا بلي الرئيس ما عندوش دراهم باه يعاود السور، هذه حاجة غير مقبولة. Voilà، هذا هو ال message تاعي تاع اليوم. Donc voilà, on ne peut pas accepter que la maison du président algérien ne soit pas rénovée. هذه on peut pas l'accepter. ما نقدروش نخلوا المغرب يضحك علينا ويضحك على الرئيس تاعنا، يقولوا كيفاه بلاد الغاز بلاد البترول ما قدروش يعاودوا السور كيما هاك، عيب ولا لا عيب. Donc voilà، puisque على بالكم بلي الرئيس تاعنا مات ربي يرحمه، ولا مافيا تاعو راهي تصطفك كيما هاك، يحشموا يخافوا بيعاودوا السور تاع دارو اللي زاد فيها وتربى فيها. بصح معليش، كان رجال، كان مواطنين اللي ما يبغوش بلي يتمسخروا بالجزائر في الخارج. وان شاء الله نروحوا لوجده، خاطنا واحد البلاصة صغيرة في ال passeport بيديروا ال tampon، وان شاء الله نشروا هذيك الدار ونقلبوها متحف ان شاء الله. On va la transformer comme un musée et on fera plus tard la même chose avec le FLN, ça sera un musée aussi. Voilà، الحمد لله راكم كاع بخير، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير. À bientôt ان شاء الله à Oujda au Maroc pour acheter la maison du président, la rénover et la transformer en musée. السلام عليكم وتهلاو في روحكم وليلتكم سعيدة.